خلاص استنى شوي بس. خلاص حقيقة غدا إن شاء الله هو غرة شهر رمضان المبارك. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام، وأن ينصر ويؤيد المدافعين الثابتين المرابطين في المسجد الأقصى المبارك وفي كل أرجاء فلسطين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بخير، وتقبل الله منا ومنكم الطاعات. لا فيش شيء خلاص. تعال شوف تعال. ابعد هو حاليا غاب. يعني شفته انت؟ لا ما شفته، شفته في السعودية وفي قطر. تعال يطلع قدام. يلا ايوه هيك بسرعة.